السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة زراعة أونلاين. كالعادة معاكم المهندس محمود آدم. هدفنا إن احنا بنزود خبراتنا الزراعية مع بعض ونحافظ على محاصيلنا من الدمار أو من الخسائر. النهاردة هنتكلم عن حشرة صغيرة جدا، ولكن تأثيرها بيكون كبير جدا أو بسبب خسارة كبيرة جدا لمحصول الباذنجان. هو إيه؟ هي حشرة الجسدات أو نطاطات الأوراق. في الفيديو هنسأل 7 أسئلة هتعرف كل شيء على حشرة الجسدات عشان تعرف توصفها صح. أول سؤال: إيه هي حشرة الجسدات؟ السؤال التاني: إيه هي العلامات اللي تخليني أشك إن في إصابة عندنا بالجسدات؟ والسؤال التالت: إمتى بتنشط الجسدات أكتر؟ والسؤال الرابع: طب إيه اللي يخلي الجسدات تنتشر في الأرض بسرعة كبيرة؟ السؤال الخامس: ايه خطورة بقى الجسدات على الباذنجان عموما، اوراق وثمار ونمو خضري؟ السؤال السادس: ازاي نقدر نواجه جسدات عشان ما تأثرش على المحصول؟ السؤال السابع: ايه هي بقى الاخطاء الشائعة اللي بيقع فيها المزارع؟ نبدأ بقى بفضل الله نجاوب على اول سؤال: ايه هي حشرة الجسدات؟ حشرة الجسدات زي ما احنا شايفين دلوقتي حشرة صغيرة جدا، لونها اخضر فاتح او اصفر، بتقف على الاوراق طبعا وبتتحرك، بس بتتحرك بصورة سريعة جدا. خطورتها مش في حجمها، خطورتها في طريقة تغذيتها، لانها بتمتص على العصارة النباتية وبتفرز سموم، وبالتالي بتأثر على النمو الخضري. السؤال التاني بقى: ايه هي العلامات اللي بتخليني اشك ان في اصابة عندي في الارض بجسدات؟ اول حاجة هتلاحظ في اصفرار في حواف الاوراق، بعدها تبدأ الأوراق بيحصلها تقزم ويحصلها التواء، وبعد كده بيحصلها تجعيد، ومع الوقت بتلاقي إن الورقة عندك اصفرت ووقعت. لو الإصابة قوية أو شديدة النبات كله بيضعف، وده بيأثر على المحصول بشكل مباشر. السؤال التالت بقى: إمتى بتنشط الجسدات أكتر؟ الجسدات بتحب أصلا الجو الحر او الجو الجاف، يعني في شهور الصيف وفي شهور الخريف بيزيد فيهم المصابة اكتر بسرعة كبيرة جدا. السؤال الرابع بقى: طب ايه اللي يخلي الجسد تنتشر في الارض بسرعة كبيرة؟ اول حاجة زيادة التسميد النيتروجيني بشكل مبالغ فيه، زيادة الازوت او زيادة اليوريا او النترات عموما. تاني حاجة بقى عدم فحص المحصول باستمرار. تالت حاجة وجود حشائش حول الأرض أو في حقول قديمة مصابة بجسدات، لأن الجسدات بتستخدم الحشائش كعائل بتستخبى فيه لو أنت بترش الأرض وتسيب الحشائش اللي حوالين الأرض. رابع حاجة وجود حقل مصاب حوالين الأرض بالجسدات. طبعا حضرتك بترش ويبدأ الجسدات بتروح من أرضك للأرض اللي جنبك، وبعد كده لما تخلص رش أو تأثير الرش بيقل، بترجع عندك الأرض تاني. السؤال الخامس بقى: ايه هي خطورة الجسدات على الباذنجان؟ خطورة الجسدات على الباذنجان مش بس على الأوراق بس، لا ده ممكن كمان تأثر على الإنتاج، وممكن تأثر كمان على جودة وشكل الثمار، وممكن كمان تأثر على التزهير في الباذنجان. ببساطة كده المزارع بيخسر جزء كبير جدا من المحصول بسبب الجسدات. السؤال السادس بقى: ازاي نقدر نواجه الجسدات؟ اول حاجه لازم يبقى في متابعه مستمره، لازم نبص على المحصول كل يومين او 3 ايام، خصوصا طبعا زي ما احنا قلنا في الجو الحر والجو الجاف. تاني حاجه لازم اي حشائش موجوده في الارض لازم نشيلها، علشان دي بتبقى عائل للجسدات حوالين المزرعه. تالت حاجه لازم يبقى في تسميد متوازن من العناصر، ونقلل النيتروجين الزايد عن الحاجه. وفي حالة كمان وجود عندنا جسدات منتشرة زي الحالة اللي انتوا شايفينها دلوقتي، لازم نمنع تسميد اليوريا تماما تماما تماما. السؤال السابع بقى: ايه هي الاخطاء الشائعة اللي ممكن يقع فيها المزارع وهو مش واخد باله؟ طبعا التعداد الحشرة لما يكون عندك كتير في الارض وتسيبها لما تشوفها بعينيك بعدد كبير، طبعا ده بيأثر جامد جامد على المحصول. فلازم تبدأ على طول اول ما تشوف حشرة او اتنين على النبات الواحد لازم تبدأ رش فورا فورا. من ضمن الاخطاء برضو ان هو تكرار المادة الفعالة رشة ورا رشة بيدي سلالة جديدة او بيدي مناعة للحشرة من اي مبيد بترشه بعد كده، فلازم نغير المواد الفعالة. من ضمن الاخطاء برضو اللي بيقع فيها المزارع او الاخطاء الشائعة اللي بيقع فيها المزارع
هو استخدام مبيدات بتركيزات او بجرعات اقل من الموصى بيها، وبالتالي الحشرة ما بتموتش او ما بيحصلهاش اي تأثير او بيأثر على الجهاز العصبي بتاع الحشرة او اي ضرر بيحصل بالحشرة خالص. الحشرة كأنها اترشت زي ما اترشتش، مفيش مشكلة خالص في الحشرة، وبالتالي الموجود عندك موجود، والاصابة عندك بتزيد مع الوقت مع معدل فأس البيض اللي بيزيد معاك، خصوصا في الجو الحر والجو الجاف. وبكده نكون عرفنا ايه هي حشرة الجسدات واهم العلامات اللي بتظهر على الباذنجان، وازاي نقدر نواجهها بالطرق السليمة. طبعا لو عجب حضرتك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة علشان يوصل لحضرتك كل اشعار بفيديو بنحمله على القناة لو مهتم بالزراعة. طبعا لو استفدت ما تنساش تعمل مشاركة للفيديو عشان الكل يستفيد او اخواننا المزارعين يستفيدوا. لو في اي استفسار او تعليق بخصوص الفيديو ممكن تكتبوا لنا في التعليقات أسفل الفيديو. دمتم في حفظ الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.